السلام عليكم الخوت، هذا فيديو الاخوان خصيصا المعلميه اللي كيخدموا عند الناس التراوش، اللي كيخدموا في العشوائي وكيخدموا عند الناس فقراء. تهلا خويا وصرح خدمتك. والله خوتي الا هادوك الناس ما كيخليو مساكن ما يحطوا لك من الماكلة ومن الخيارات، وكتمشي كتخدم عند شي واحد لاباس عليه، اقسم بالله الا داك الماء ديال اتاي والله ما كيعطيه لك. ومازال الوقت ما كملتي كيقول لك لا خسرتي ليا الخدمة، وانت ديما كتحاول باش الخدمة ما يكون فيها ولو الغرام ديال ال défaut، وهو كيجبد لك فيه ال défaut واخا ما كاينش. اللهم الخوت تهلاو في الفقراء وخدموا معاهم بالمعقول، وما تخدمش باقي مع شي واحد لاباس عليه الا ما كاينش الثمن، لانه راه ما يعقلش عليك، راه في الاخر ويقول لك انت شفار وخارج عليا. اللهم نتوما تهلاو في روسكم وتهلاو في الخدام ديالكم اللي كيخدم معاكم، طلبوا الثمن وديروا ليه الثمن حتى هو. والتحيات.